ليلة طيبة مشاهدينا وأزكى سلام. عدنا إليكم بتوفيق من الله على أمل أن نلقاكم بألف خير. مشاهدينا الكرام، منذ يومين تقريبا وصلني إلى قاعة تحرير فاكس موضوعه رسالة مستعجلة جدا. بعد الاطلاع على فحوى هذه الرسالة تبين أن كاتبها هو رجل وأب لطفلة. اكتشف عن طريق الصدفة أن زوجته تخونه مع من؟ مع مصري. هذا المصري اللي كانت تتنقل تروح ليه حتى لمصر تتلاقى معاه يعني من أجل ارتكاب ما يغضب الله. هذا السيد مهدي اللي كان ضحية خيانة زوجية راهو معنا هنا في البلاطو، راح يكتشف لنا حقائق مروعة. راح يقول لنا كذلك أنه اكتشف عن طريق الصدفة أنه زوجته كانت تخدره ليلا باش يرقد، ومن بعدها تتواصل عن طريق مواقع التواصل الاجتماعي مع عشيقها هذا المصري، وكذلك عندها عشاق آخرين. كل هذا مشاهدينا الكرام حنثريوه في الموضوع، لكن بعد ما نرحبوا بالضيوف الحاضرين معنا في البلاطو، معنا كالعادة المستشار القانوني عبد الحفيظ كرتال. أهلا بك أستاذ. شكرا. ومعنا كذلك الشيخ شمس الدين. مرحبا بك الشيخ. إذا مشاهدينا الكرام كما قلت لكم السيد مهدي راهو حاضر معنا في البلاطو مع ابنته شيراز ذات 8 سنوات. السيد مهدي حيحكي لنا ضحية اللي حيكون هو طبعا ضحية خيانة زوجية، راح يكشف لنا وقائع مثيرة. سيد مهدي مرحبا بك معنا. شيراز كذلك نرحب بك، مرحبا معنا في البلاطو. شكرا. قلت أنه أنت ضحية خيانة زوجية. نعم. احكي لنا كعائلة، كزوج وزوجة، عندكم ابنة، كيفاش كنتوا تعيشوا؟ كنا ساكنين وحدنا، سكننا دون ان ابارتمون كيما نقولوا با دو بورت، يعني كنا الناس يتشهوا فينا، الناس حاسديننا ثاني. كانت عندي كنت درت هذاك القرض الاستهلاكي المشؤوم وجبت سيارة، والناس كانت تشوف في لو مود دو في تاعنا باللي مع زوجتي مع بنتي نخرج كل خميس. كنتوا مهنيين مرتاحين؟ لا بأس، ما كانش فيه مشاكل ما كانش فيه مشاكل كما اي بيت. الى ان نمشي عليك حتى شفت واحد التصرفات في بدايه شهر رمضان تاع 2014. مثلا لقيت باللي انا والبنت دائما وحدنا، هي تروح للبيت تلاحظ باللي تروح مع الطابلات وتبقى تما حتى وقت السحور، ساعات نغف ونعاود نوض نلقاها مازال هي مع الطابلات. تصرفاتها بداو يتبدلوا، تصرفات يعني غريبه بالنسبه لي. بعد كي لم تعهدها بزوجتك من قبل؟ نعم. لم تعهد هذه التصرفات بالزوجه ديالك من قبل؟ من نهار اللي دخلت في وسط سنه 2013 الانترنت لاحظت هذا كما نقولوا 180 درجه تغير. ما تهتمش بيا، ما تهتمش بالملابس تاعي، ما تهتمش كما نقولوا الاكل تاع البنت. وانت كنت تسائل واش راهي دير مثلا كنت نجي من الخدمه ساعات نلقاها في البوست راهي في الانترنت، كي نقول لها نعم من راكي الطفله وراهي، تقول لي الطفله عند الجيران. بعد حتى جا شهر رمضان تاع 2014 قالت لي انا نروح نعالج عند اختي باسكو جاتها دعوه من عند اختها في مصر. لاحظت في السفر نتاعها راحت لو 6 اوت 2014 مع الطفله. قالت لي انت ما كان له تجي معنا بيسك راك عندك ريسيكلاج اثناء الخدمه هذاك لازم تكملوا باش توجد ميموار دو فان ديتودي تو سا. قعدت انايا تقريبا اسبوع، جات عندي ضيفه وكلش، بديت نفتح في لي زيميل تاعي، عندي كونت جيميل، بديت نلقى فيه كيفاش يقولوا دي ميساج عن طريق الفيسبوك. مع الاول ما عرفت لهمش اهتمام، شغل كنت بالك سي لا بيبليسيتي باسكو الكلام بالعربيه، شغل دخل في بالي ما عرفت لهمش اهتمام، قريتهمش ما با. رسائل كانت تلحقك انت كانت تلحق لي في الجيميل تاعي لاني فاتح لها الكود فيسبوك تاعها بالهذاك الجيميل، وناسي انايا راح على ذهني تماما. قلنا واش كان فيها، واش تتضمن هذه الرسائل؟ كان رسائل شغل رسائل غراميه ومام كلام بذيء حتى بين يعني رجل ومراه، يعني في العلاقه العاديه ما يكونش كلام بذيء بهذيك الصوره. بعد جات تبادل ذهني، قلت تيان بالك هذا هو الايميل اللي فاتحه، ما نكذبش عليك. ليله 11 الى 12 اوت فتحت الفيسبوك تاعها عن طريق البريد الالكتروني تاعي، دومونديت شغل ماني ناسي المود باسي كلش عن طريق هذيك التقنيه. ما نكذبش عليه، قعدت 3 ايام لا ماكله لا شرب، ما على باليش ما صير بنتي، باسكو اكتشفت انها كانت رايحه تلاقى مع مصري في مدينه الاسماعيليه. هذا المصري عنده اخته، الخت نتاعو الكبيره هي ما هي الا صديقه اختها اللي في مصر، كانت تقيم في مصر. من بعد لاحظت في المحادثه تاعهم انها رايحه بعد الاسماعيليه كي يرقدوا كلش راح يدي البنت تاعي وزوجتي وهي على ذمتي، ما كناش مطلقين، ما كانش حتى بادت لي باللي فكره الطلاق هذه ما كانتش في راسها، وانا صدقتها. باسكو علاش صدقتها؟ دوك نقول لك علاش الشيخ. اولا هي عند اختها حاجه بيت ربي، ماهيش كبيره في السن، وعند سليفي كما نقولوا اللي ماخذين انا وياه الخيات، وهو شخص يعني مدين،
لا باس به خلقا، يعني السلوك تاعو لا باس به. انت كنت تثق فيها؟ نثق فيه حتى اني كيهتف له قلت له دبر راسك بهم. نعم. يعني نشوفوا ما يديش حنا نشوفوا رايك الشيخ في قضيه الحال ضحيه خيانه زوجيه تروح حتى لمصر باش تخون زوجها مع عشيقها. والله هذه المساله يعني اجتمعت على مجموعه من الآفات. الآفة الأولى هو عدم مراقبة الله في الأفعال. هذا المرأة ما دارت بأن الله مطلع عليها. لو دارت عقيدة بأن الله مطلع عليها كانت تتقي الله، لأنها زوجة لرجل وتتواصل مع رجل آخر بكلام فاحش لا يقوله الأزواج فيما بينهم. هذه الأولى. ثانيا أن المرأة لا يجوز لها أن تسافر بلا محرم، فكان على الرجل أن لا يتركها تسافر بلا محرم. ما كانش منها نبعثها في الطيارة وحدها وتروح لأن أختها حجبت ربي، هذا شيء لا يكون. ثالثا هذه الشبكة العنكبوتية اللي سماها شبكة عنكبوتية كان على حق، لأنه اللي يوقع في الشبكة وش يوقع له؟ الشبكة تاع العنكبوت الحشرة اللي تروح لعندها تحصل في النهاية تأكلها العنكبوت. لابد على الإنسان أن يتعامل مع هذه الشبكة بتحفظ. أنا على بالي بهذه المرأة لعلها في اليوم الأول دخلت إلى الشبكة بنية البحث ونية الدراسة والاطلاع على العالم، ثم وقعت في شباك محكم يعني، وبدأ يضيق الشباك حتى وصلت إلى ما لا يحمد عقباه. في النهاية حبيت نقول لهذه المرأة قال صلى الله عليه وسلم بشر الزاني بخراب بيته ولو بعد حين، وهي خربت بيتها ولو بعد حين. أستاذ نشوفوا أنه هذا النوع جديد، نوع الخيانة الزوجية، وما أكثر هذا النوع من القضايا في البيوت الجزائرية. هي فقط قضايا لا تذهب إلى المحاكم. أولا لإدراك أصحابها سواء كان رجل أو مرأة بأنه سيتعامل مع فضيحة أولا. ثانيا لأنه القانون ولو حتى كان القانون في صفه القضاء ما راحش يمشي معه لعدة أسباب ممكن نشرحها في اللحظات القادمة. ثالثا لا وجود لمصطلح الخيانة الزوجية في قانون العقوبات الجزائري، لأنه ما كانش هذا اللفظ وما كانش هذا الجريمة، لذلك ما كانش عقوبة فيما يعرف بالخيانة الزوجية. هناك كثير من الأفعال تشكل ما يعرف بالخيانة الزوجية، هي مظاهر لا ترقى إلى جريمة زنا، ولكن لابد في قرائن أكيد لابد أن توثق مستقبلا في قانون العقوبات الجزائري حفاظا على الأسرة على الأقل، وحفاظا على مشاعر الطرف الآخر على الأقل. نعم. قل لي بالله عليك أنت كيف علمت باللي راه يدير لك دواء وتشربك الكاشيات باش ترقد باش هي تبات تشاطي مع رجل المصري؟ لا كي جات من مصر يعني عاد تهضر لي كما نقولوا بوجه مكشوف. خلاص انكشفت. بداتها لي بحجه انا نروح لمصر نخدم مع اختي، قالت لي والبنت نديها. بعد كشفت لي قالت لي لا انا رايحه نعاود حياتي لاني مانيش عايشه لا بالفي بهذا الصريح العباره بهذه الكلمه. مانيش عايشه لا بالفي. لا بالفي عندها هي الحرام. بعد كلمت لي قالت لي شوف انايا نطلق معك، يعني ما كاش فيها مخرج. هذه العباره كانت شويه فاهم معايا. قالت لي يا دير لي طلاق بالتراضي ونروحوا للمحكمه ونتفاهموا، او ندير لك خلع اذا ما حبيتش. بيان سير خليت كلش، الناس ما تفهمش تقول لك علاش خلاها كلش، نورمالمون يكتشف هذا وهي ديجا في مصر، نورمالمون واحد اخر يعني يقيم الدنيا ولا يقعدوها. انا تكلمت مع الام نتاعها، لقيت ما كاش اذان صاغيه. كتبش عليك. من بعد كي ديت الملابس تاعي نلقى قارورات تاع الاسم العلمي تاعو. هذه القارورات عبارة عن سيدي فلاكون سائل ليكيد اللي ما عندوش طعم ما عندوش رائحة ما عندوش لون. منوم. انت كانت تمد لك هذا المنوم؟ ما كانش بلا علم، كان بدون علمك. بدون علمي. فوالا. وكانت تشتغل هذيك الفترة اللي كانت نومك فيها انها تتواصل عن طريق الدردشة. بعد استنتجت ان كانت هذاك القاضي تاعنا استغلوا. ما كانش تواصل مع شخص واحد، لكن هذا المصري كانت مركزة عليه لانه معرفة ختها في الحقيقة. مهدي انت كي اكتشفت هذوك الرسائل اول اجراء قمت به؟ دبش عليك، اول اجراء بديت نصور بلا فوتوغرافي، كنت خايف تضيع لي هذيك الرسائل. انت واش درت كي اكتشفت هذوك الرسائل؟ رحت شكيت بها؟ ما شكيتش في الحقيقة. وعلاش ما شكيتش بها؟ خيانة زوجية، عندك دلائل عندك قرائن. بريميرمون كانت في مصر. اول اجراء درته عيطت لسليفي قلت له بنتي امانه في رقبتك الى يوم الدين، لاني اكتشفت المخطط نتاعهم. كان المخطط تاعهم يروحوا الاسماعيليه، بعدين ياخذ البنت ويدخلوا عن طريق نظن مركب الى المنصوره لانها مدينه ساحليه،
ياخذوا المنصوره البنت ويبدل الوثائق ويعيش معها. هذا المخطط تاعهم، كانوا حابين يهربوا. هذا كي كانت في مصر، كي دخلت للجزائر الارض الوطن، كي دخلت ارض الوطن اول كيفاش ليله تعاملت معها؟ على بالك بلي خانتك؟ غير دخلت الليله الاولى جبتها بالمطار ما بدلتش. الليله الاولى قالت لي نبداو. سالتها السبب؟ سالتها كان الرد تاعها هكذا يعني عشوائي شويه، ما عطاتليش اجابه صريحه، ولكن قل لي الله نعم. يرضى عليك، هذه المرأة أنت قريت الرسائل نتاعها، اتفقت مع هذا المصري على الزنا. نعم. ما كان نزوقوا ونحوسوا نصيبوا كلمة واحدة أخرى زعما علاقة عاطفية عاشق. أنا ما دام جيت هنا حبيت أنت قريت الرسائل. نعم. ووصلت له، هو كان يجاوب فيها، واتفقوا يروحوا للإسماعيلية ويعيشوا كيف وهي متزوجة. نعم. أنا أنت يا دوك دوخني كي تقول لي رحت استقبلتها في المطار. وعلاه رحت استقبلتها في المطار؟ وش ندير؟ ما عنديش خيار آخر. هذه امرأة كان خلاص أنت ما عنديش خيار واحد آخر، ما لقيتش قدامي خيار واحد. وتروح تستقبلها وتجيبها للبيت وتتفاوض معها. هذه كان بمجرد ما تنزل في المطار تروح انت تتخلص منها بالقانون بالطلاق، لان هذه امراه انت او ثبت عندك بانها تتفق مع مجموعه من الرجال، وانما عينها على المصري، لان المصري قال انا نوفر لك لا بيلفي، ولا بيلفي عندها هي الحرام، احنا عندنا لا بيلفي هي الحلال. احنا عندنا المسلمين كي نعيشوا في الحلال، خبزه صغيره بالحلال هذيك هي لا بيلفي. انا عندي كي نصلي صلاتي ووالدي راضيين عليا ونكون سعيد ومليح مع جيراني لا بيلفي. حتى انه ما شكاش بها. هاي لي كي تقول لي واحد، انا حبيت ننبه حاجه للمستمعين والمشاهدين، كاين واحد الخطا ان يرتكبوه في الجزائر على بيها نوصلوا لهذه المحايل، يعتقدوا ان الزنا هو الفعل الزنا المعروف الكبيره، اما زعما يشاطيو ما مزوجه ولا راجل مزوج مع مراه في الانترنت يقول لك ما فيها والو، مجرد تبادل رسائل زعما بالاسامس ما فيها والو، مجرد. لا، هذا زنا وهذه خيانه. قال صلى الله عليه وسلم العينان تزنيان وزناهما النظر، اللسان يزني وزناه الكلام. يعني ماشي حتى نوصلوا لهذاك الفعل الكبير اللي الشريعه تجلد فيه، لا، حتى هذا فتح العلاقه. امراه متزوجه حبس على زوجها، رجل متزوج حبس على زوجته، ماشي يروح يدير مراه في الدار و50 في الانترنت. هذا المراه دايره راجل في الدار ودايره عشرات في الانترنت. حسبنا الله ونعم الوكيل. استاذ خيانه وما لا، كاينش لأنه شكوى. حتى باش نوضح للشيخ، حتى إذا طلقها والله إذا طلب الطلاق من نفسها سيدفع النفقة تاع البنت، وسيدفع بدل الإيجار، وسيدفع كل التوابع بعد ذلك. يعني هو خاسر يعني في جميع الحالات هو خاسر لأنه في حد ذاتها كانت بالنسبة لي طابو. لا، لأنه حتى إذا راح للقضاء، حتى إذا قانون في موضوع الخيانة، فيه قانون إذا راح للقضاء، ولكن الأدلة التي عليه يقدمها لن يأخذ بها القضاء، بالرغم من أن القانون واضح. ووقفنا على عشرات القضايا. القانون يقول 3 حالات يمكن أن نطبق فيها نص المادة 340، 3 حالات. وباش ما نساوش ايضا ما يكونش الكلام موجه ضد النساء، نفس الشيء ينطبق على كثير من الرجال وما اكثرهم. الشيخ قال لك ما كشفتهاش وما شكيتش بها لانه خوفا من الفضيحه، لكن الى متى؟ اذا الواحد يخاف دائما من الفضيحه المسكوت عليها هذه واش حيقودنا؟ وهي الفضيحه قد وقعت. انت يا وش من الفضيحه اكثر من ان مرتك بين احضان مصاري في مصر؟ ما كاش هذا التفكير، سامحني انا لا اوافقك. صح انت كنت ضعيف، لأن المؤمن ضعيف بنفسه قوي بأخيه. أنت كنت تثيق فيها، وبقدر الثقة اللي كنت تثيق فيها بقدر الصدمة. فلما وقعت الصدمة شكون أنت تشليت وليت مشلول. قلت لنا 3 أيام ما كليت ما شربت ما، ويعني ممكن كنت على مشارف الجنون، لأن إنسان يحب مرته وعنده معها طفلة وهو يثيق فيها، وقلت بلي كنت تعيش سعيد. قل شحال قعدت عندك لما جات من مصر؟ قعدنا سبتمبر اكتوبر اواخر نوفمبر. هاي لك اخت عائشه، هاوليك قلبي ويحرق. هو انت راك عارف كاع واش دارت في مصر، رسائل ثابته وواضحه. جات من مصر وقعدت معها سبتمبر اكتوبر نوفمبر. هو على باله يقدر انسان يقعد مع امراه هكذا 3 اشهر؟ كلامك واجب. واش كان بيك؟ كنت مسحور؟ كنت مريض؟ واش بيك؟ ممكن نقول لك. فهمني دوك نقول لك، دوك نفهمك.
كانت ساعات تدعي الصلاة وتقول لي التوبة. جاء يعني العيد أنت كنت ترى أنها تابت هكذا. ولكن اسمح لي مهدي قبل ما نقطعك، نعم. قلت لنا انه واجهتها مع دارهم، اعترفت لك انها تحب هذا المصري. وي درنا جلسة عائلية عند أختي قدام نسيبي قدام خويا قدام يما مع بنتي، وجات هي وعيطنا لخوها، ما حبيناش نكبروا الموضوع، قلنا باش أنا في نظريتي كانت هذيك جلسة صلح. نعم. فإذا بها تعيط وتصرخ واعترفت لك. هدرت هكذا جهارا. وهذه جلسة الصلح اللي درتها أنت كنت مستعد تسامح لها بعد ما تبين لك كل هذه الحقائق؟ باش نكونوا واضحين، أنا لجل بنتي كنت ندخل جهنم. لا أعوذ بالله، لا تقول هذا الكلام، لا تدخل. لا باش نوضح لك الصورة. لا تدخل. إذا دخلت ربما جهنم مش راح تستفاد بنتك. يعطيك الصحة. أنا قلت ربما تتوب، لكن أنا لقيتها تراوغ تكذب. اكتشفت حتى دي ميساج، اكتشفت حاجة واحدة أخرى يندى لها الجبين، لأني اكتشفت تليفون بالشفرة تهدر به لمن حبيت، ما يخلصوش ليزفينيتيك لأن سيتين بيس. بعد كي واجهتها بهذيك لا بيس والآخر نلقى فيها نوامر تاع هذا المصري. كانت تدخل غير مع المصري ولا عندها لا كانت دايره، سمحوا لي العباره، عشاق واحد اخرين من تونس من اليمن من العراق من سوريا. نتصلوا بها ربما الزوجة تاعك؟ إذا أمكن المخرج فقط يربطنا على الاتصال مع ما كفاهاش الخيانة. اللي حبيت نركز عليه في الموضوع عالمية هذه. اسمح لي نعم مهدي، معنا طليقتك. الو، معك برنامج ما وراء الجدران من قناة النهار سيدة. قناة النهار. زوجك راهو معنا، راهو يقول بلي كنتي تخونيه مع هذا المصري، رحتي حتى لمصر، اكتشف الخيانة عن طريق الرسائل اللي كانوا يجوه من الفيسبوك، وكذلك يعني كنتي تخدريه في الليل، كنتي تعطي له المنوم يرقد، وخلال هذيك الفترة كنتي تستغلي النوم نتاعو باش تخونيه، باش تدردشي عبر مواقع التواصل الاجتماعي. ما كاش منها تعيشي، وانا عندي اثباتات، وراني نجري باش نرجع بنتي، وهو راه خاطف لي بنتي، وراني رافعه رساله قضايا، كاع ما كاش منها، هو اللي فاتح لي ايميل هو كل حاجه، ما مش حابه نقول لك اختي. ولكن هو يقول اتهامات خطيره، يقول لك الرسائل اللي كانت تثبت. اختي سمحي لي، راكي شوفي جالبت في اخر حاجه واش راهي يدير، راه يقذف في العرض. مهبول، راني نقول لك مهبول. نقول لك حاجه، راه متابع قضائيا، ما صابوش، راه هربان صافا. راهو هربان يجي. نعم شوفي وكيل الجمهوريه راه صدر قرار بالقاء القبض عليه ومازال ما لقاوهش. شوفي كان جا عنده اصل وعنده عرض، نقول لك ماشي مراه عشت معاه 16 سنه في الاخر يقذف في عرضها. ارواحوا لي الحومتي وارواحوا. ولكن علاش يقذفك؟ علاش يتهمك بحاجه كيما هذه خطيره كيما هذه؟ نقول لك باسكو حقير. كي تجي نحكي لك انا دوك تيتقف لي معايا هنا، انا نروح نرفع عليه قضيه تاع القذف والعرض اكثر واكثر، يدفع لي مورايا واللي قدامي. راني نقول لك 17 سنه وانا معاه، داني مولا 19 سنه، تعرف شي معناتها 19 سنه؟ انت في ميزك اختي، انت كفام يعني. كاين مراه تعيش معاه 17 سنه، تعيش معاه العماد، عشت معاه العماد، في الاخر كي طلبت تلاقي ودي تلاقي يقذف في عرضي. علاش طلبتي تلاقي؟ علاش طلبتي تلاقي؟ شوفي نقول لك حاجه، طلبت تلاقي، روحي نحكي لك، اختك عايشه مع خويا صافا، ارواحي روحوا ديروا له لي زاناليز. 16 سنه نجيب ناقص انا مش نقدر اختي تعيشي راني. خلاص حنا نجو لعندك ان شاء الله، نوعدوك انه نجو لعندك البيت، فتحي لنا برك ابواب المنزل تاعك. انا نفتح لي باب اختي، نفتح لي، جيبي لي الكاميرا، جيبي فهمي برك ليستوار. شوفي لو كان جاو لي فاميليا، نقول لك حاجه كلمه شطيها في راسك، كون جاو لي الاصل ولي فاميليا وعندو علم النشم، ماشي وحده عاشت معاه 17 سنه، هذا كي طلبت تتلاقى سيدي، كون نقول لك حاجه، كون نلقى واحد عندي في الدار كان يفطر يقول لك على وجه دمي، هذا نقول لك وروحي الحما، انا راسي مفروض بنت ناس، فهمتي، انا بنت ناس وطحت في هذا واش نقدر نقول لك. انا دوكا نروح نديبوزي ليه فلان، تعرفي خلاص ما نسكتلوش. شوفي ديجا نقول لك هيئته هذا تاع استاذ، هيئته هذا تاع انسان متوازن، عنده انفصام في الشخصيه. ما جاوبتيناش على السؤال تاعنا. 17 سنه ما طلبتيش تلاقى، علاش ابخي 17 سنه باش تلاقي؟ سمحي لي، انا واحد الدار ونهضروا سي بون. صح اختي، باي باي، سلام. ان شاء الله، شكرا، يعطيك الصحه. ما جاوبتناش على الرسائل التي كانت ترسلها إلى هذا المصري، حقيقة ولا مش حقيقة؟ لأنه كانت تهرب من الإجابة. ثم لما تقول باللي تجي في راسك راجل 17 سنة زواج، ومن بعد كي طلقني ما حبش يطلقني،
انا تجي في راسي 17 سنه زوج وما حبش يطلقك، هذه حاجه مليحه. 17 يعني تسمى هذه من عيوبه انه ما حبش لا يطلقك. شيء اسمحي لي فقط. نعم تفضل استاذ. الخطأ الأول أنك ما قدمت شكوى. نعم. هذا الخطأ الأول. الخطأ الثاني اللي سمعتوه لا يصح إطلاقا، وهو شيء موجود كثير في المجتمع. الزوجة حتى ولو كانت طليقة اللي تسب زوجها، تنعتوا بأقبح الأوصاف. كاينين حتى اللي راهم عايشين حياة زوجية بأقبح الأوصاف. يعني أنت انسحبتي من حياته، لا داعي للكلام اللي أكثر من هذا أستاذ. كلام زين لا. ولكن إذا كنت أنت والله إذا كنا احنا كلنا ننتظروا أنه باتصال هاتفي تعترف لنا، نحن مخطئون. يعني ما عندناش ذكاء الكافي باش تعترف لنا، لأننا اولا ماناش جهه تحقيق، ماناش جهه محكمه، هي مجرد مكالمه هاتفيه عملتوها. ولكن انا نقول لكم يعني اذا انتظرتوا انها تعترف بشيء معين طبعا راح احنا استاذ راح نروحوا لعندها لدارها كما قال، تروحوا لعندي للدار وراح نشوفوا واش حتكشف لنا خلال هذيك المرحله. لا انا عمري ما شفت شخص يعترف في جرائم من هذا النوع. ممكن في ساعه ضعف يعترف ولكن يتراجع فيما بعد. نعم. استاذي لما تقول هذا الرجل خطف لي بنتي، الرجل القانون لا يختطف ابنته اطلاقا. القانون تاعنا قالوا لي باللي كي تعطي الحضانه للام انا عطيت لها، لاني طبعا بالطبيعي ان نعطي الحضانه للام. لا ماشي طبيعي. أستاذي أنت تقول بلي هذه المرأة ثبت عندك فجورها بالأدلة القاطعة، ثم تقول الحضانة للأم. أنا ارتكبت عدة أخطاء. الأم الحاضنة هي الصالحة، أما غير الصالحة فتسقط حضانتها. سلوكاتها راهي بدات تكون غريبة. طفلة لقيتها في وضع نفسي متدهور، طفلة تحكي لي حاجات أنا حبذا لو هي تحكي بلسانها، لأن طريقتي ممكن تشوه السمعة تاعي وتشوه حتى في الحقائق. تقول بلي أنا ربما راني نلعب ببنتي، أنا ما نتلاعبش ببنتي، عندي في هذه الدنيا إلا بنتي. ما جيت نشوفها 7 سنين باش شفتها، ويعرف العام والخاص تعلقي بها وتعلقها بها. يعني لأن الحضانة ترفض ترجع لي معها. هنا حلك انك تروح للقاضي شؤون الاسره تطلب منه انه يعين لك مساعده اجتماعيه لاعداد تقرير بالقول من هو الاصلح. كاين مقابله مع اخصائيه نفسانيه باحتضان حضانه البنت. عندك امر بالقضاء تقول مبحوث عليك من طرف وكيل الجمهوريه، ما خفتش اليوم تجي عندنا ربما يضبطوك هنا مباشره؟ راني مع بنتي راني نعالج فيها. هايلك البارح وين كنت؟ هايلك كيفاش نخطف بنتي وانا هايلك الامر تاع قاضي الاحداث، وهملك التواريخ نتاع الاستدعاء. اليوم عندي استدعاء على 10 في 17 جونفي، هاملك التواريخ بالتسلسل الزمني 5 جونفي. كيفاش راني خاطفها؟ طفله ترفض الرجوع للمدرسه نتاعها، كنت بتبت يدها باش تدخل لي المدرسه، كنت حتى ساعات ندخل انا القسم. شيراز علاش ما تحبش تقراي؟ ما تحبيش تروحي للمسيد؟ وعلاش؟ شحال في عمرك شيراز؟ شحال في عمرك؟ 8. شحال عندك ما رحتيش قريتي؟ عند الدخول المدرسي. من الدخول المدرسي ما رحتيش للمسيد، لماذا؟ الخطأ الأول أنك ما قدمتش شكوى، بالرغم من أننا ما نش ندفعوك لتقدم شكوى، لأن الشكوى في هذه الجريمة متوقفة على الشكوى تاعك فقط. إذا أنت شكيت تنطلق العملية، إذا ما شكيتش ما تنطلقش. أولا. ثانيا لا ما تديش بنتي قاضي تحقيق. القاضي الذي منح الحضانة للزوج تاعك هو اللي ترجع له. تطلب منه إسقاط الحضانة، وتطلب منه أيضا لأنه ما عندكش أدلة كبيرة، تطلب منه أنه يعين مساعدة اجتماعية لإعداد تقرير بالقول شكون أصلح، لأن دائما نرجع للقاضي هو اللي يعرف مصلحة المحظون في القانون الأسرة الجزائري. ترجع تطلب من المساعدة الاجتماعية تدير تقرير وتقول تنتقل عند الطليقة تاعك وتقول شكون أصلح برعاية هذه البنت، وثم بعد التقرير يقدروا يعطوك حضانة. ولكن لن تحتفظ بالحضانة دون السند القانوني هذا مش في مصلحتك، لانه انا بنيت كل هذا على جال رعايه بنتي، ما نكذبش عليك. نعم. لحقنا الختام من الحصه معك سي مهدي، واش طلب لنا؟ واش تقول؟ انا اولا حاجه الاولى قبل ما نهضر على اي حاجه تعرضت ليها انا من ظلم ولا كما نقولوا حقره، حب مصلحه بنتي. طفله هذه راهي امانه نتاعي وامانه تاع هذا المجتمع، ونطلب أن يديروا لها مساعدة ويتبعوها نفسيا، أن يتبع لها بالقدرة اللي أعطاني ربي. والزوجة الخائنة اللي تبقى بريئة إلى حين أن تثبت إذا أنا ما نكذبش عليك، عندي قول واحد: حسبي الله ونعم الوكيل. هذا ما كان
طفله رفضت، طفله تحكي لي حاجات غريبه. قاعدة مع باباك ولا تروحي عند ماماك؟ مع بابا. نعم مع بابا. قاعدة مع باباك، ما تروحيش عند ماماك. هذا اللي ما وعلاش؟ قدرتش. لماذا شيرين؟ نشكرك كثير مهدي. العفو. ما تحب تزيد حتى كلمة أخيرة؟ لأنه مش عليك، أنا مصلحة بنتي، أنا متعلق ببنتي، ما نكذبش عليك، أنا كنت تروح لي بنتي ما نكذبش عليك، نهبل. هو الحب اللي يكون بين الأب وبنته ما يقدرش واحد أخوه يتصوروا. نعم شكرا شيخ. أستاذ، إلى حين تكون فيه متابعة مع طليقته، واش تقول لنا؟ خاصة وأنه الطفل راهي معاه من 16 ديسمبر حتى اليوم. أنا نقول له يكون تحت طائلة. لا نقول له يعني وجوبا لازم يعمل يعمل دعوة تعيين مساعدة اجتماعية وتسلم البنت، لأنه القانون جاف وجامد ولا يتحرك إطلاقا، ويصدر أحكام دون تعميق، يعني ما فيش بحث عميق في القضايا من هذا النوع. يعني تتعرضت أنت إلى الشيء اللي حكيت له أولا، ثانيا ما عملتش إجراءات قانونية، ثالثا تقدر تكون محل متابعات قضائية وما راح يسمعك حتى واحد، لأنك راح تعاني في صمت. بعد تسجيل البرنامج مع السيد مهدي كان لابد من لقاء مع طليقته، خاصة بعد تقديمه لنا دلائل تثبت حسبه خيانتها له، والتي تمثلت في محادثات خطيرة تحمل كلاما بذيئا وصورا فاضحة لم نتمكن من عرضها عليكم. اختي العيب لا راهي كاينه بصمه ولا امضاء يحاسبوني عليه. وإليكم ما دار في اللقاء مع طليقته. انا ما نعرفش الفيسبوك، هو اللي فتح لي الايميل وهو اللي كان عنده الباسورد، كان يفتح الوقت اللي حب ويخرج الوقت اللي حب. انا قاعده على الفيسبوك وهو قدامي. هذه الحاجه كاع اللي يهدرها اختراعه هو. اختي هاد لي زيماج شكون هذه؟ مرته ولا ماشي مرته؟ عرضه ولا ماشي عرضه؟ 16 سنه 10. هاد لي زيماج هو اللي دارهم لي في الدار، جاب لي الطابلات في نهار من نهار وقال لي صوري روحك نورمال. انا عبالي راجلي، ما جيتش في بالي نوصل معاه لهادي. غدوه من ذاك كان السفر نتاعي، رحت سافرت. انا رحت سافرت وبدا يعيط بالتليفون يهدد فيا بتصاور. كيفاش يا راجل تصور هذوك انت صورتهم؟ يا راجل زعل البليس، ياك انا مرتك، يا راجل وش بيك؟ ماشي ما فهمت والو. اختي رحت في سياحه لمصر وهو كان صاحب بالفكره. انا كنت تعبانه نفسيا، قلت لك من 2011 وانا نقول له يا راجل طلقني. قال لي كي تطلقك وين نروح نسكن؟ اني ساكن عندك. هذاك راه يقول راحت لمصر وخدعتني. علاش عاش معايا تخواما؟ واش من راجل عنده النيف وعنده الدين كاش جزائري فحل وليد يماه يشد وحده خانته. اي واحد عربي مسلم يقبل على مرا ويعيش معها تخواما، كل حاجه لصقها في مصر. هكذا سمعت باللي قال مخدر. يا هالثارة وحده قاعده في الدار ما تفكش جمله تاع الفرنسي، تروح للفارماسيان واش تقول له عطيني لا دروك ندروك يا راجلي، ما كاش منها. شوفي هذا اتهام باطل. انا علاش حتى نخذرو؟ ساكن في داري ونقدر نطلقه، ياك الا ما طلقني بالرضا ندير الخلع. اختي عام وانا مطلقه، اليوم يجي يقول المراه خانتني ويجيب. علاش ما دارهاش؟ علاش طلقني؟ كان راجل وانا خنته. كيفاش برا خانتك تطلقها بالتراضي؟ نحب نفهم هذه بركي فهمها لي. بنتي وعندي والحضانه ليا والولايه عليها، ما نتنازلش عليها بالموت بالحياه. بنتي انا بنت ناس، واليوم هو حب الفضيحه، والله يجعل مالي يسامحوني. هذا نصيبه مكتوب وماشي انا اللي حبيتها. الله يجعل مالي يسامحوني. حبيت نقول لكم حاجه، ما نتمناش لاي وليه كيما انا تحمل اللي حملته انا. وفي الأخير وبعد سماع رد هذه السيدة على طريقها، يبقى لكم مشاهدينا الكرام حق الحكم والفصل في هذه القصة.